عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام قد عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام قد عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا قد عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صلي على محمد عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام قد عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام قد عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا يا رسول الله السلام عيناي شوقا